السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا كيفاش ندوزو لي ديكلاراسيون د السالير ديالنا بالنسبة للناس اللي مسجلين في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي عبر الموقع الإلكتروني ضمانكوم. دونك اون فوا لا سوسيتي كتكون منخرطة في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي لا CNSS، فهي بذلك كتكون ملزمة باش تصرح بالأجراء ديالها قبل 10 من كل شهر. وبدور الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي لا CNSS وفر لنا خدمة البوابة الإلكترونية ضمانكوم، بيان سور لتسهيل وتبسيط الولوج للخدمة والتصريح بالأجراء. والخدمة كتوفر لنا بيان سور الجهد والوقت. إذن على بركة الله كندخل النافيغاتور ديالي جوجل وكنطابي ضمانكوم. الور هنا كيطلب لي اللوغين اي لو مود باس باش نقدر ندخل لو كونت ديالي. وخص تعرفوا انه شاك سوسيتي عندها اللوغين والمود باس الخاص بها. اي فوالا بعد ما كندخل لاباج ديالي، دونك لا بروميير ايتاب كنكليكي على تيلي ديكلاراسيون باش نبريباري ونفاليدي لا ديكلاراسيون ديال لو موا او لا ديال لا بيريود اللي انا خدام عليها. ابري كنكليكي على ريشيرشي باش يعطيني لو موا اللي غادي نخدم عليه. فوالا كما كتشوفوا معايا، الا بغيت باغ اكزومبل نكونسلتي لي موا اللي فاتو كنعطيه لا بيريود اللي كنقلب عليها اي جو كليك ريشيرشي وكيعطيني لي موا اللي كنقلب عليهم. اذا كنمشي لو موا اللي انا خدام عليه وكندير كليك دغوات بريباري. فوالا هاد لاباج كيعطيني لي سالاري اللي انا مسرح بهم، اللي انا ديجا مسرح بهم. الوغ شاك سالاري كنعمر ليه لو نومبر دو جور ديالو، يعني عدد الايام العمل مع لو سالير ديالو. دونك خصني نسيزوغي بشويه بوغ ايفيتي لي زيرور. الوغ هنا في لو سالير كنديروه اون سنتيم، يعني كنزيدو جوج زيروات. il faut éviter de mettre la virgule, sinon la déclaration ديالي ne sera pas validée. ok. دونك بلا ميم ميثود غادي نخدم لي سالاري كاملين اللي عندي، le nombre du jour avec le salaire en centimes. والنومبر دي جور يقدر يكون 10 ايام، يقدر يكون 20، يكون او 15، يعني با فورسيمون يكون 26 جور. 26 جور الا خدم الشهر كامل. الور في حالة ما الا لو سالير ديالنا مشى في حالو، سا فو ما بقاش خدام مع لا سوسيتي، اش غادي ندير؟ كنسيزي في النومبر دو جور زيرو وفي السالير زيرو، وكنبين في لا سيتياسيون بوركوا زيرو. كنقول ليه هاد لو سالاري مشى في حالو، ما بقاش خدام مع لا سوسيتي، وكندير سورتون. دونك الا ما درتهاش ما غاديش تفاليدا لا ديكلاراسيون. الوغ كنقاد لا ديكلاراسيون ديالي وكنفيريفي مزيان باش ما يكونش عندي شي ايرور. اي اونفان كنفيريفي لو توتال ديال لي سالير. ابري كنكليكي كونترولي، كوم سا الا كان شي ايرور كيعطيني ليرور فين كاين. ابري جو كليك سوفغاردي باش نسوفغاردي لا ديكلاراسيون ديالي كوم برويون avant de se mettre en validation. وفي الاخير كنكليكي sur valider. الوغ حتى لهنا لا ديكلاراسيون اي فاليدي وساليت المرحله الاولى. دونك خصني نمشي للمرحله الثانيه اللي هي ديال تيلي بيمون. الوغ جي كليك سور كيتي وكنرجع لاباج ديالي. اي فوالا كما كتشوفوا معايا، اون فوا كتفاليدي لا ديكلاراسيون كتكون عندك 3 ديال المربعات فيغ. اذا دابا غادي نمشي للمرحله الثانيه اللي هي تيلي بيمون، صافي دير الاقتطاعات ديال لي كوتيزاسيون اللي كيدوزو عن طريق البنك. هنا il faut faire attention parce qu'on a deux méthodes de paiement. La première méthode c'est télépaiement. Ça veut dire une fois que tu valides la déclaration, le paiement qui est valide automatiquement par le système. Et la deuxième méthode c'est télérèglement. Ça veut dire que tu valides la déclaration, ملي كتسالي كتمشي للتيليبايمون كتفاليدي البايمون ديال لي كوتيزاسيون. وهاد لي دوز اوبسيون راه حنا اللي كنختاروا لوبسيون اللي غادي نخدموا بها ملي كنديروا دوموند دو تيليبايمون. وانا كنصحكم تخدموا بلا ميثود الثانيه، سا فو دير تفاليدي لا ديكلاراسيون ديالك وتمشي لتيلي بايمون وتفاليدي لو بايمون ديال لي كوتيزاسيون، باش هكا الا كان شي ايرور tu peux le modifier avant de valider. Alors je clique sur accueil télépaiement، كتفتح لي هاد لاباج ديال سويفي دي بايمون. كندير rechercher وكنلقى لو موا اللي ديجا فاليدي. كليك على هاد لا لوب هادي
وكنهبط لتحت فوالا اي جو كليك سور فاليدي. فوالا هنا كيعطيني ان ميساج voulez-vous vraiment valider le télérèglement de la période. كنقول له وي كيعطيني حتى لو مونطون اللي غادي يتقطع ليا من الحساب. اي فينالمون كيعطيني واحد لو ميساج كيقول لي لو بايمون a été validé correctement. اي فوالا هنا ليطا دو بايمون كما كتشوفوا فاليدي. قبل كانت افاليدي دابا ولات فاليدي. مي الاقتطاعات اللي غادي يخرجوا لينا ديال لي كوتيسيون اللي غادي يبانوا لينا في لا بنك غالبا كيكونوا ابري لو 10. وحتى لهنا نكونوا سالينا لا تيلي ديكلاراسيون اي لو تيلي بايمون. ونتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح المتواضع، ونتلاقاو في لا فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش تدعمونا وتشتركوا معنا لتقديم المزيد ان شاء الله، والى اللقاء.